السلام عليكم الخوت، لاباس عليكم؟ هاني اموركم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيانه تمام، الصحة والعافيه. لقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي احسن الظروف يا ربي. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد، اللهم صل عليه افضل الصلاة والسلام. كيف درتو؟ مزيانين؟ كي غاديين اختي مع الجو؟ كي درتو؟ ايوا جمعه مباركة اليوم، بما انه اليوم الجمعة وغندير معكم هذا الفيديو هذا نهار الجمعة. جمعه مباركة اختي عليكم بالصحة والسلامة وكل ما تمناو يا ربي. ايوا اختي وهبطت اختي عند عكوزتي واحد اليومين، الحمد لله اختي فوجت وارتاحيت بحال اللي كنهبط في دارنا بحال دار عكوزتي. انا ما عنديش الفرق، لان عكوزتي الله يعمرها دار الصراحة الله في مقام ماما، ما كنقول لها ماما حتى هي في مقام ماما الصراحة، يعني بحال جالسة في دارنا. وهبطت فوجت انا ويا واحد اليومين، خرجنا تسالينا. ايوا قلت انا نشارك معكم، يعني نشارك معكم هادشي ديال التراث الرباطي، شنو كيتباع في الرباط في السويقه، شنو كاين. هذا المحل ديال الصيكان عييت نقاد فهادي نمونطيها باش تجي مقاده، نتوما شوفوا كي جات عوجه. كاينين صنيدلات الجلد، كاينين صنيدات. انا راه دايرة ما مصفياش الكاميرا على قبل الناس البنات، راكم عارفين يعني انا ما كنبانش، ما كنبغيش شي واحد يبان. كاينين الكسيوات دايرين réclame من 100 درهم، داكشي زويون. صنيدلات عاود، الصيكان عاوتاني كاين 50، كاين ديال 100، كاين سبرديلات عاوتاني 100 درهم. كاين تبارك الله ما يدار، عندك اختي le choix شري اللي بغيتي الصراحة الله. كاين ما يدار، كاين حوينتات ديال البخور، يعني شي واحد جا للرباط بغا يدي معاه des souvenirs مع عائلته وصحابو والوالديه، كاين تبارك الله ما شاء الله ما يدي. كاين من الرخيص وانت طالع حتى الغالي، انت واللي بغيتي. ايوا هادشي ما كانت السيدة داشنا عنده واحد التسابيحات فنين بالالوان مصوبين بحال واحد العقيق خطير ب 20 درهم. قال لينا هاد السيد هذا عنده كيبيع الزيوت، كيطحن الزيوت ديال الشعر، كيبيع معروف هذا في الرباط. وكاينين حوانت بزاف الصراحة، كيخلط لك الزيوت ديال الشعر التقويه، الا كان شعر ضعيف كان متقصف اي حاجة كتقولها ليه هو كيطحن لك. وعاد الزيوت. ايوا كما قلت لكم الحانوت ديال البخور ديال الروايح الشرقية الخليجية ولا بزاف بزاف بزاف، لانهم هما اللي ولاو الصراحة ولينا كنديرو، هما اللي ولينا كنديرو في الصراحة. ايوا هنايا هبطنا اختي، هبطنا للمنتزه الحسن الثاني، هبطنا تسالينا الرباط، تغدينا تماكين، كلينا داكشي اللي قسم الله الصراحة. ما صورت لكمش تغدينا حتى وقفنا. ايوا الحمد لله. زدنا هنا للمنتزه الحسن الثاني، كانوا دايرين الوليدات واحد الامسيه زوينة ديال السولفيج، كيعلموهم الموسيقى، الالات الموسيقية، شحال د الوترات، الاله الوتريه، الاله الايقاعيه، كانت الاله القانون، علموا الوليدات الصراحة. ايوا هنا ادم راه ولا كحال اختي في البحر، الله قال الصيف بسم الله، عرفتي شنو هي؟ الله قال بسم الله، باقي حتى العطلة ما بداوهاش والنتيجة ما شدوهاش. وكحال ولدي كنت باقا غادا ناخذ له واحد l'écran quand même، غير الوجه والعنق والقرفاده ما يكحلش له بزاف، مازال يديه رجليه الدنيا هانيه، ولكن حتى راه يولي زيتونه كحلة. هو sensible بحالي، كتشد فينا الشمس ما كتبغيش اختي تحيد. دابا راه وصلت l'écran الثالث اللي شريت دابا، جوج ديال l'écran شريتهم شدات فيا الشمس بزاف، وهاد شريت دابا واحد اخر الثالث، ان شاء الله باذن الله نجربو، الا هو نقى ليا وداكشي غادي نشاركو معكم. ايوا انا شاركت معكم هاد الجريدة ديال المنتزه الحسن الثاني اختي زوينة بزاف. ايوا صافي هي هذيك سالينا، هبطنا هنا راه جهة البرلمان، هاد الساحة هادي ديال البرلمان، هبطنا اختي لواحد ال resto تما، خدينا les glaces، كلينا les glaces وزوينه ديك ال resto. يلاه رميت واحد الورقة ديالها حتى les prix ديالها، هانتوما والله الا هانتوما كنبغي نشارك معكم، هي رميتها والله الا رميتها دابا حتى les prix ديالها مزيانين. صافي وقطعنا في الفلايك وهبطنا، بت عند عكوزتي الغد لي فقت مسكينه بكري، فيقتنا هودنا اختي للبحر، تبحرنا حنا وياها وليداتي، تبحرنا تبحيره cinq cinq. راه كنقول لكم الخرجه مع الحباب نزاهة، حتى ملي كنخرج مع ماما واختي عاوتاني نفس الشكل، ولا مع ماما لما كانت اختي الصراحة راه الخرجه مع الحباب نزاهة، ومع العائلة كتضحكي وتلعبي الصراحة الله. ايوا تبحرنا هنا البحر باقي خاوي، مشينا مع 10 دوزنا ساعتين 12 رجعنا بحالنا. ايوا ملي مشينا قتلنا ادم بالضحك، شاف البيني بغاة، شرا المصاصه، شرا تشيبس في الزريعه، فطرنا تماكين والرمامل. راه كنا عارفين الدراري، عارفين الدراري كيبغيو يلعبوا كيبغيو يديفولاو، راه كل واحد كيدوز وقيتو. حتى حنا راه ملي كنا صغار كنا نفس الشكل مع والدينا، حتى حنا كنمشيو للبحر، حتى حنا كنبغيو نشريو الصراحة الله. اما كيما ما حرموناش والدينا ما نحرموش وليداتنا الصراحة ديال الله. عشنا في كلشي الحمد لله، كلينا كلشي، لبسنا كلشي، جيت لدويرتي عند راجلي نفس الشكل الصراحة الله. حتى انا وليداتي ما نحرمهمش، الله يعطينا الرزق والصحيحه باش نكونوا معاهم، وان شاء الله باذن الله حتى هما ان شاء الله من يكبروا ان شاء الله ويخدموا ان شاء الله ويديروا وليداتهم، تبقى. المسيرة غاده. ايوا هادشي ما كان الحباب الزينين، الدنيا زوينة تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. الصراحة بعد تبارك الله ولا البحر كيعجبك، كتمشي كتلقاي كلشي لابس البوركيني، كاين اللي متحجبه كاين اللي ما متحجباش، تبارك الله وصل عندي ولات الثقافة عند الناس زوينة بزاف والله، ولات تتعجبني. براسي انا شريته والله الا براسي انا شريته، انا ما كنتش كنعوم بالبوركيني وداك العام شريته والله الا ثقافة زوينة البوركيني وحق الله العظيم. ياخذوا الانسان والله يا اختي لا زوين، كاين الحشمة دوك deux pièces و maillot وداكشي، اش داكشي، وكاين اللي فورمتو حالتها حاله الشوهه، مزلع من هنا ومزلع من هنا وهو مخشي في المايو داير في راسو غير التبهديله والضحك. ايوا هنا انا راني واقفة كنصور هكا البحر، نصور الماء. ايوا اليوم راه الجمعة، راه ما نقول لكمش راني صباح الصباح وختكم كتخمل، عاد ساليت وجلست. الكسكسو ديالي دابا راه الربعه التفويره الاخرى، ونقرد شوية الدلاح وغادي ناكل اختي وغادي نرتاح. كنت باغا نهبط عند اواني شعيب حتى نشوف، ونهبط الموازين ان شاء الله، نهبطوا الموازين نتفرجوا. ايوا تنشوف الا قدني الوقت ولا ارتاحيت، الا قديت ان شاء الله باذن الله نهبط، حيت عجبني واحد ال promotion دايرها ونشارك معكم مشترياتي. واخا راني كوزينتي بالماعن ولا تتهوى خلاتها كوزتي، خاصني عاد نخوي البلاكارات ونهز داكشي نديه للصخيرات، والجديد اختي نحطو عاود في البلاكارات، لان الفيترينا عمرات، الطابله ديال بيت الصاله عمرات، بلاصة اخرى عمرات. ايوا اختي راه خصني نحيد. ايوا نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش اختكم ب j'aime او abonner، ونتلاقاو.